السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ كلشي لاباس؟ كاع هانيين الحمد لله. اليوم جيت نوريكم هاد التقشرات ديال البنيوتات الصغيورين، ديال الوليدات الصغار. هاد الشكيل شفتو، كاين هاد الشكيل اخر بحال هكا. طريقه ساهله باش تصاوب الوليدات هاد التقشرات الصغار. عندها شي تربيه او البنيات عندها عام أو عام ونص، تجي قدها هادي، حيت هادي صغيره على هادي. يجي ديكور فيهم زوين. نبداو على بركة الله. نبدا معكم هاد اللي في الزرق. بسم الله. نبداو العقدة البداية. نديرو العقدة، نجرو هاد الخيط هكا باش يتعقد لينا. سميتو نديرو 16 غرزة. هي وحدة بداتها، هاي جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16 غرزة. 17 تنهز بها الحاشية، ها هي، وتنمشي منزلقة. كل هذه غرزة حشو تندير. تندوز هاد السنتة كلها هكا، هاد 16 غرزة ندوزها بهاد الطريقة هكا. ندوزها هكا بغرزة، غرزة منزلقة أو غرزة حشو، كلها واش تيقول ليها. نسيت تلوي الخيط، تلوي ولا والو، تنديرو غير هكا. هيا تنطر بهادي كلها هكا، ومن هاد الجهة الأخرى ونرجع معاكم باش منطولش الفيديو. هاي دابا دزت بها، درت بها من هنا ودرت لهنا بهاد غرزة منزلقة. دابا نجي لهاد العين الاخرى، هي هادي. تندير فيها ثلاثة في عين وحدة، 3 الضربات. هما 3 هنا. تنزدي عند هاد الاخرى، هي هاد الاولى اللي بديت بها، تنزدي منزلقة باش نسد الحاشية بالطريقة هكا. دابا ترتفع بجوج السلسلات بحال هادي هكا. تنمشي نفس العين اللي انا زدت فيها السلسلة، تندير فيها عمود بلفة، نص عمود بلفة بحال هكا. تنجي لهاد الغرزة الأخرى تاني عمود بلفة، تتسمى نص عمود. نفس الطريقة عمود بلفة حتى ندير 6 الأعمدة، 7 الأعمدة.
تنزع تلوش الخيط. هما 6 الأعمدة. هادي ما تنحسبوهاش، نحسبوها الغرزة العمود السابع، ولكن هذا راه في جوج الغرزات في غرزة وحدة، وهنا درت 6 وهذا تيتسمى 7. دابا نلف الخيط، دابا تنمشي بعمود بلفة كاملة. دابا العمود كامل. كيفاش نديرو هذيك الهمسة تاع الرجل؟ دابا في هاد الاخر ديال هادي، هي بقات ليا هادي ندور مع العمود. هادي تندير دابا هانتوما 6 8 9 تندير فيها جوج الغرزات. 9 تنمشي بجوج الغرزات اخرين في نفس العين. تزايد دابا تنزيد في هاد الدورة هادي. دابا في هاد الجوج هادي بغيت ندير فيها 3 العمودين، وفي الدور ليا الخدمة ديالي نفس الطريقة. في هاد العين الأخرى حتى هي بغيت ندير فيها 3 العمودين في عين وحدة. شوفو كيفاش هاد العين الأخرى غادي ندير فيها جوج العمودين في عين وحدة. بهاد الطريقة حتى التزايد. دابا مبقيتش نزيد، نمشي كل غرزة بعمود. غادي نحسب من هذه اللي درت فيها التزايد هي 9. دابا 1 2 3 4 5 6 على 7 7 8 8. دابا هنا بغيت ندير نص عمود. نلفها كلهم هادو تنمشي معاهم نص عمود. بالطريقة
دابا هنا تندير تاني جوج العمودين في غرزة وحدة، نص عمود في غرزة وحدة. هادو كلهم نمشي بيهم جوج جوج بهاد الطريقة. نفس الغرزة تندير فيها جوج العمودين. هذه اللي الوسط هي نفس الطريقة، كلهم تيمشيو جوج العمودين في غرزة وحدة. كيفاش نجي لهادي اللي درت فيها جوج، في ديك السلسلة درت فيها جوج، هي هادي تنفوت هاد العين تنزدي بها منزلقة بهاد الطريقة. دابا تنهز 3 رفع ب3 السلسلات، ونفس اللي درت فيها منزلقة نفسها نعاود نرشك فيها ندير عمود بالطريقة هذه. شوفوا كيفاش غادي نجي هنا ندير عمود. كننظر بها كلها هكا العمود هكا، ما تليش نقص هنايا، ما تليش نقص، نمشي كلها ندور بها هكا. هاد البلاصه ديال التزايد تنلحق بلاصه التزايد، تنبدا نزيد جوج ضربات في ضربه. انا دابا تنمشي حتى لهاد الحيل اللي فيها جوج ضربات في عين وحده، تنبدا ثاني ندير هكا تزايد باش تندور. تنبدا ندير جوج العمودين في عين وحده. كلها هكا تمشي بها جوج تلحق تاني البلاصة فين انا درت تزايد. كيفاش نتوما شفتوا، ها هي هاد الطريقة هادي اللي فيها جوج، ها كيبان لكم عندها غادي نمشي تابع عمود واحد فوق عين وحدة. كيفاش الطريقة كلها نمشي بها بحال هكا، نزيد ندير هاد السطر ونزيد فوق سطر اخر، عاود نرجع معاكم بعد ما كملت القاع ديال التقشيرة. كما شفتوا كيفاش
نجي قدها دابا غادي نبداو الدورة نتاع التسميتها. درشك هنا هاد الخيط الموالي نديرها، ندير منزلقة فيه بهاد الطريقة، تنجي هكا هذا هكا هاك، تنديه كله هكا غرزة منزلقة أو غرزة حشو، باش تكون عندنا ديك الحاشية ديال التقشيرة. ولا تندوزها بهاد الطريقة، تنجيو من وراء العمود تنخرجو الخيط. شوف كيفاش بحال الشكل اللي تنخيطو. كلها تمشي بهاد الطريقة بحال هاك باش تكون عندنا الحاشية هادي هنا، تتبقى لينا هاد الحاشية هكا بحال هادي، شفتوها كيفاش كلها تتبقى ديك الحاشية ديال التقشيرة من هنا تتبقى زوينة. المهم ندور هاد الحاشية كلها بهاد الطريقة هكا، ندور التقشيرة كلها نعاود نرجع لكم. انا كملت دابا هاد الدورة كلها، شفتوا كيفاش الحاشية نيلتها. دابا غادي نطلع 3 السلسلات وندير هاد الحاشية. دابا نكمل هاد الحاشية بحال هكا، نبغي نبدا هاد الخيط الابيض ونرجع معكم. نتوما دابا من بعد ما كملت هاد الحاشية بحال هاد الطريقة، شفتوا كيفاش تمشي، كيفاش. دابا غادي نبداو بالخيط الابيض. غادي نجيو لهنا تنرشقو ونخدمو على هاد الخيط، شدو بيه غرزة، شدو بحال هاد الطريقة هكا، كرفو هذا
نطلعو ب4 سلسلات. هذا تيتسمى عمود. كيفاش تنفوتو عين تنديرو في عين عمود، تنفوتو هادي وترشقو في هادي هكا. تنديرو جبتة وحدة نفوتو عين ونرشقو في عين. كلها خدمة هكاك، ترشقو في عين وتنفوتو عين. هي تنوصل لهاد الوسط ديال التقشيرة الامام ديالها، ونرجع معاكم باش نوريكم كيفاش تنقصو. دابا تنجيو حتى لهاد الوسط ديال التقشيرة. دابا تنلويو تنفوتو عين نرشقو في عين هكا، تنخرج بحال هكا، نخليه في سميتو ما نهزهاش. تنفوت تاني هاد العين ونهز هادي نضربها ونخليها في الكروشي. نفوت هاد العين ونهز في الاخرى ونخليها في الكروشي بحال هكا. وتيوليو عندي 4 تنزديهم في خطرة. كيفاش هذا هو باش تتنقصي للقدام. ديما تتجي للقدام تتنقصي العين، تتفوتي تاني عين وتترشقي في عين. تتبقاي غاديه بهاد الطريقه هكا. ساهلين وبسيطين دغيا يتصاوبوا. شفتوا كيفاش الطريقه. دابا ندور هذه ونرجع معكم. دابا هاني كملت هاد السطر. دابا تنجيو هاد السلسله اللي درناها تنحسبوها حتى هي عمود، تندير فيها هكا منزلقه ونكملو عندي السطوره. تنجي لهاد الخيط هذا راه ما تنقطعوش، تنخليه هنا. تنجي لي دابا ترشق هنا الوسط تاع هاد العين، تنخرج هاد الخيط الازرق نخرجو هنا، نعاود ليه جبيده من هنا صافي. تنمشي 4 سلسلات صافي. تمشي نفس الخدمه هكا. كل دور تنوريكم انا نوريكم كيفاش تنقصوا. في كل دور تنقص نفس العبار اللي تنقص هو اللي تنقص. انا غادي نوريكم نقيس فين تنقص. كتيجي الشكل ديالها جميل. ومن الفوق بغيتي ديري السير ديري، بغيتي تخليها بهذيك الطريقه خليها. دوك تاع البيبي صغيور. دابا ملي تنجي لهنا تيبقاو ليا 2 ضربات، 2 البيوتة على هادي هنا اللي الوسط، باش تعرفي تعودي تعلمي مني بغيت تنقصي باش ما تلفيش. تجي لهنا تخرجي العمود تخليه في الكروشي، عاودي تخرجي العمود الاخر خليه في الكروشي، تخرجي هذا ثاني من هاد الجهه. هذاك هو الوسط ديال تاع
فاش تتنقصي تخرجي هاد العين الاخرى تخليها في الكروشي. عرفتي شحال تيوليو عندنا هنا؟ تيوليو عندنا 5. كنجبدوهم هكا في خطرة على هاد الطريقة هكا. نجبدو واحد العين بحال هاك ونقطعو تاني لهنا، نمشيو بنفس الطريقة نفس الخدمة بحال هاك. كلها تتمشي معاه بهاد الطريقة هكا. ثاني جبيدة وعمود وغادية حتى تكملي الخدمة ديالك. على هاد الطريقة كلها تتمشي بها كلها هاد الطريقة هكا. ندور تاني وندير البيض، نكمل هاد السطورة اللي عندي، بغيت ندير 2 صفوفة في البيض الزرق. نكمل ونرجع معاكم ملي نبغي ندير هادي غادي نوريكم، ملي نبغي ندير هاد الحاشية الفوقانية غادي نوريكم. دابا راني كملت هذا، كملت هذا الزرق. شفتوا كيفاش تجي هاد البليصه هنايا بحال شي زواقه. دابا غادي ندير هادو اللي درت هنايا، هاد الخيط الزرق تنقطعوه نعقدوه مزيان. ربعة دابا غنجبد في الخيط من هنا بحال هاد الطريقه، او المره الثانيه والمره الثالثه بحال هكا. تنخرج بهاد الطريقه، نعاود نجبد نجيبو لهنا، تنثبت بموان زريقه، ندير واحد الجبيده، تنجي لهاد البلاصه تندير 4 اعمده اخرين. نجي من هنا نعاود نلف 3 الخطرات، باش يجيوني هادوك سميتها. نجي لهاد الوسط هادي فوق هذا سميتها، تنشد بهاد الطريقة، تندير منزلقة، زيد جبيدة أخرى، نجي لهاد البلاصة ديال هاد البلاصة تندير 4 أعمدة أخرين. تنجي لهنا نديرو 4 لفات، 3 لفات. نخرج من هنا تنجي لهاد البلاصة تندير منزلقة بالطريقة،
نزيد منزلقة أخرى تندير، تنجي هنا تنهز 4 أعمدة أخرين. نجي لهنا نخرج هنا. غادي نصاوب فيهم التقاشر في نتاع الكبار، وغادي نوريهم لكم، نوريكم الطريقة كيفاش تيجيو. تاع الكبار تيجيو غزالين، يجيو زوينين في المنظر حتى في الشكل ديالهم. هاد الخيط باقي ما قطعتوش تيتخبل ليا. ندير 4 الأعمدة أخرين. دابا حنا كملنا. انا غادي نتقف هاد الخيط نعقدو بالكروشيه، نعقدو لداخل، نتقفوه هكا غير بالكروشيه نيت تسيف هاد العين. نبداو هاد الزرق حتى هو. الخيط اللي عندك زي نتقف مزيان. شوف الشكل ديالهم كتيجي، تجي دايره كي الصبابط. ديك الساعه اللي بغا يدير ليهم السيوره يدير السير من الخيط من هنايا ويعبدو هنايا. اللي ما بغاش يخليه هكا تاع البيبي صغيورين بلا ما يتكرفوا اولا لاستيك تيجي شكل فيهم جميل. هاد الشكيره تيجي زوين. دوزي ليه دوز ليه هاد المارو من هنا، كاين شكل تا هو تيجي فيه غزاله. غير انا ما درتش الطريقه ديال الحاشيه بحال هادي، درت ليه هكا. تا هما الشكل تيجي فيهم غزاله. عندي مازال ما صوبتش ليها الفرده الاخرى. هادو تاع البيبي بحال مزيوت صغيورين غتيجيو جميلين وزوينين. واللي عجبو هاد الفيديو وعجبو هاد الشكل ديال جوارب ديال جوارب او التقاشر او الحذاء، حتى هما بحال الحذاء نيت ديال الوليدات الصغار. اللي عجباتو هاد الطريقه ما تنساونيش من لايك وبارطاج الفيديو الى عجبكم المحتوى ديال هاد الشكل اللي تنصاوب لكم. هادو افكاري تنشاركهم معكم. اللي عجبو يدير لي لايك
واشتراك ويشارك القناة مع أصحابه وأحبابه. الله يجازيكم بخير وشكرا لكم كاملين، شكرا للناس اللي متبعيني، وشكرا على التعاليق ديالكم الزوينين اللي تتقولوا في حقي، وشكرا لكم بزاف بزاف. والله يجازيكم بخير وشكرا لكم. السلام عليكم.